المشاهدون الأكارم، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نشرة الأخبار نقدمها لكم من الفضائية الإريترية، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. البلاد تشهد إصابة 12 مواطن بفيروس كورونا. الشباب في منطقة درفة يتدربون على صيانة محركات ضخ المياه. منتدى تقييمي للإصحاح البيئي في أفعبت. روسيا تطرد الدبلوماسيين من 4 دول ودعوات لها بوقف سياساتها العدوانية. بايدن في خطاب بالكونغرس يؤكد ألا تصعيد مع الصين وروسيا. والبرلمان الأوروبي يتبنى قيودا إزاء المحتوى الإرهابي في شبكات الإنترنت. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة، نستهلها بهذا الإعلام من وزارة الصحة. أعلنت وزارة الصحة أن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم 29 من أبريل في مراكز العزل بأقاليم الجنوب والأوسط وعنسبة إصابة 12 مواطن بفيروس كورونا، وظهرت 6 من الإصابات في مندفرة حاضرة الإقليم الجنوبي، و5 في أسمرة بالإقليم الأوسط، و1 في كرن عاصمة عنسبة. وبهذا بلغ عدد الإصابات بفيروس كورونا حتى الآن 3671، شفي منها 3492 وتوفي 10 مرضى، ولا يزال 169 مصاب كورونا يتلقى الرعاية الصحية في المستشفيات. وزارة الصحة 29 من أبريل 2021. تلقى 23 شابا من ضاحية درفة في مدينة أخريات دورة تدريبية نظرية وتطبيقية لصيانة محركات ضخ المياه. وأوضح مسؤول الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في الإقليم الأوسط السيد سامسون كفلة في المناسبة أن البرنامج يعتبر جزء من أنشطة تنمية القدرات البشرية التي يقوم بها الاتحاد بالتعرف على هوايات الشباب. وأكد الشباب المتدربون أهمية التدريب في حياتهم المعيشية والعملية وإيجاد مصدر دخل. وقدمت الجوائز للمتفوقين في التدريب وتوزيع أدوات العمل لجميع المتدربين. قيم المنتدى الذي عقد في أفعبت نجاح حملة إصحاح البيئة بتضافر جهود المواطنين والجهات المعنية. وأوضح مسؤول الصحة في المديرية الممرض أسرات أمينة في التقرير الذي قدمه في المنتدى الذي شارك فيه مسؤولون عن الإقليم والمديرية ومكاتب الوزارات بأن 88% من السكان يستخدمون المراحيض. ودعا مديرية أفعبت السيد أحمد محمد نور رجب أن اللجان المشكلة في القرى ورجال الدين ومدراء الضواحي لتعزيز دورها من أجل تنفيذ القوانين الموضوعة للدفع بالإنجاز الذي تحقق. وشهد المنتدى محاضرات بشأن الأمراض التي تظهر بسبب نقص النظافة. وقال المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية في إقليم شمال البحر الأحمر السيد رزني في السها في ختام المنتدى إن إنجاز إصحاح البيئة في مديرية أفعبت يعتبر مثالا يحتذى به. تساهم المؤسسات الصحية المشيدة حديثا في مديرية أدوبحة وشعب بإقليم شمال البحر الأحمر في حل المشاكل التي كانت تواجه سكان تلك المناطق وتقليل المتاعب الناجمة عن بعد المسافة. وبدأت عيادة علبابو المشيدة حديثا بهدف تقديم الخدمات لسكان ضواحي هاجر وعريريب وعلبابو وتقديم خدمات مرضية للسكان وكذلك الرحلاء. وأوضح مسؤول العيادة الممرض سمري أوباي أن سكان هذه المناطق كانوا يجبرون لشد الرحال إلى مركز أدوبحة للحصول على الخدمات الصحية، مما كان يتسبب ذلك في خلق المتاعب وهدر الوقت، وقد خلق لهم الانشراح والارتياح. وتشتمل الخدمات التي تقدمها العيادة على خدمات تطعيم الأطفال والأمهات ومتابعة قبل وبعد الولادة ومعالجة الأمراض. كما شهدت منطقة قدقد في مدينة الشعب افتتاح نقطة صحية جديدة.
وأوضح مساعد التمريض محمد نور حمد بأن النقطة الصحية ظلت تساهم في حصول المرضى عامة والأطفال والحوامل خاصة الخدمات الصحية عن قرب. من جهته أشار مدير ضاحية قدقد السيد سعيد علي بخيت إلى انتفاء المشاكل التي كانت تواجههم مع بدء افتتاح النقطة الصحية وسط منطقتهم. وذكر السكان بأنهم كانوا يرتحلون أكثر من 10 كيلومتر للحصول على الخدمات الصحية، ومع افتتاح النقطة الصحية استطاعوا الحصول على الخدمات عن كثب. هذا وتبعد ضاحية قدقد 12 كيلومتر من الناحية الجنوبية من منشب. يقوم سكان منطقة ماريت في مديرية ناوفا إقليم شمال البحر الأحمر بشق طريق ترابي يربط منطقتهم بمدينة ناوفا. وذكر السكان بأن الطريق القديم الذي يمر عبر وادي ماريت كان يتسبب في خلق تأثير سلبي في حياتهم الاجتماعية والاقتصادية، لذلك اتخذوا الخطوة لشق طريق آخر وآمن. وأشاروا إلى أن الطريق الجديد سوف يساهم في تقليل الصعاب التي كانت تواجههم بعد اكتماله، مؤكدين الدفع بقوة لإنجازه في وقت وجيز. وقال السكان إنهم يقومون إلى جانب المهام الجارية في إصلاح مساقط المياه وبناء وصيانة المدرجات. مشاهدينا، فاصل قصير من ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي، فتفضلوا بالبقاء معنا. على الصعيد العالمي، أعلنت وزارة الخارجية الروسية طرد 7 دبلوماسيين من سفارات سلوفاكيا ولاتفيا وأستونيا وليتونيا في موسكو، ردا على إجراء مماثل فيما حذر الاتحاد الأوروبي من أوقات صعبة مع موسكو التي اتهمها بتعمد زيادة التوتر مع الغرب. وقالت الخارجية الروسية إنها استدعت السفير السلوفاكي ووجهت له احتجاجا شديد اللهجة على ما وصفته بطرد الدبلوماسيين الروس من سلوفاكيا بتهم سخيفة. وأبلغته قرار روسيا طرد 3 دبلوماسيين من سفارة سلوفاكيا في موسكو. كما استدعت الخارجية الروسية السفراء كل من ليتوانيا وأستونيا ولاتفيا، وعبرت لهم عن رفضها ما سمته مسار دول البلطيق الثلاثة العدائي لروسيا. وعادت الوزارة مهلة أسبوع ل3 دبلوماسيين من سلوفاكيا و2 من ليتوانيا و1 من لاتفيا وآخر من إستونيا لمغادرة روسيا. واتهمت روسيا الدول الأربعة بإظهار تضامن زائف مع جمهورية التشيك التي أمرت أغلب الطاقم الدبلوماسي الروسي في براغ مغادرة البلاد الأسبوع الماضي، بعد أن قالت إن جواسيس روسيا كانوا وراء انفجار وقع عام 2014 في مستودع الذخيرة. ورفضت روسيا الاتهام قائلة إنه مناف للعقل. قال الرئيس الأمريكي جو بايدن إنه تولى السلطة في ظل أسوأ جائحة منذ قرن وأسوأ أزمة اقتصادية منذ الكساد الكبير، وذلك في خطاب له بالكونغرس تزامنا مع مرور 100 يوم على توليه الرئاسة. وأوضح بايدن إن أكثر من 220 مليون أمريكي تلقوا اللقاح ضد فيروس كورونا خلال 100 يوم من رئاسته، مشيرا إلى أن ما أنجز خلال هذه الأيام يعد أحد أكبر الإنجازات اللوجستية في تاريخ البلاد. واستغل بايدن جائحة فيروس كورونا لطرح أولوياته في وقت يشهد استقطابا سياسيا، فأبلغ الجلسة المشتركة لمجلسي الكونغرس النواب والشيوخ وملايين الأمريكيين الذين يتابعونه على شاشات التلفزيون بأن أمريكا مستعدة للإقلاع. وأكد الرئيس الأمريكي أن بلاده تتصدى لخطر برنامجي كوريا الشمالية وإيران النوويين كونهما يهددان العالم بأسره. كما أكد أنه سيعمل على إنهاء الحرب في أفغانستان وأن الولايات المتحدة لا تريد نزاعا مع الصين، مشددا على أن بلاده تنافس الصين ودولا أخرى للفوز في القرن 21. أعطى البرلمان الأوروبي الضوء الأخضر لقيود تتيح الفرص على المنصات الإلكترونية إزالة الرسائل والصور ومقاطع الفيديو ذات الطابع الإرهابي خلال ساعة، مما يمهد الطريق لتطبيقهما العام المقبل في الاتحاد الأوروبي.
وفي نهاية الجلسة تم اعتماد النص في القراءة الثانية من دون تصويت في ظل عدم وجود أي تعديل للحل الوسط الذي تم التوصل إليه في ديسمبر مع المجلس الأوروبي. وقالت مفوضة الشؤون الداخلية في الاتحاد الأوروبي إلفا جوهانسون إن هذا التشريع سيجعل من الصعب على الإرهابيين استغلال الشبكة العنكبوتية للتجنيد عبر الإنترنت والتحريض على الهجمات عبر الإنترنت وتمجيد فظائعهم عبر الإنترنت، غير أن هذه القيود أثارت عدم الارتياح لدى منظمات غير حكومية وجماعات حقوقية. الخبر الأخير في هذه النشرة: أطلقت الصين الوحدة الأساسية لمحطتها الفضائية الخميس في مشروع طموح من شأنها أن يسمح لبكين بتأمين وجود دائم لرواد في الفضاء. وأطلقت وحدة تيانهي أول المكونات الثلاثة للمحطة بواسطة الصاروخ لونج مارش 5B من مركز الإطلاق وين تشانغ في جزيرة هاينان الاستوائية جنوب البلاد، حسب البث المباشر عبر قناة التلفزيون العامة. وستستمر عملية تجميع محطة الفضاء الصينية أكثر من عام، وتجري نحو 10 مهمات متتالية بينها 4 رحلات مأهولة، ويفترض أن تصبح المحطة قابلة للتشغيل في 2022. وستزن المحطة أكثر من 90 طنا، وستكون أصغر ب3 مرات من محطة الفضاء الدولية. واستثمرت الصين مليارات في برنامجها الفضائي لعقود للحاق بالأوروبيين والروس والأمريكيين. مشاهدينا الأكارم، هكذا نكون قد وصلنا وياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. هذه تحياتي وتحيات الفريق العامل، وشكرا لحسن الإسماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.